سلام صحاباتي، سلام الزينات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة يا رب. مرحبا بكم في قناتي ديليستاسيا، ومرحبا بكل وحده انضمت في القناة. نقول لكم مرحبا بك، نورتي القناة. صحاباتي بلا ما نوصيكم دعموني ب abonner وفعلوا زر الاشتراك باش يوصلكم كامل جديد. مرحبا بكم في فيديو جديد، ورمضان كريم ورمضان مبارك على جميع الامة العربية والاسلامية. اللهم انصر اخواننا في غزة، هذا ما نقدر نقول. ربي يعطيكم الصبر، وحنا البنات ربي ينعاد علينا بالصحة والهنا، ربي يتقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال. البنات جا شهر المغفرة، شهر الرحمة، شهر العتق من النار، إن شاء الله يا ربي نكونوا من هذم في ثلاثة. بديت لكم بالحاجة الحلوة، ربي يحل أيامكم وربي يزين سعدكم. هنا في بالي حبيت ندير حاجة حلوة مع قهوة العصر في الجماعة، مع خياتي مع خواتاتي، واللي كانت حلوة والحلاوه تاعها البنات، واللي حلاها اخواتاتي والقعده والقصره وشفتي ودرت ودرت. الله لا يحرمني منكم وربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يحفظكم même حتى نتوما العائلة تاعكم. كيما شفتوا هنا البنات غير بثلاث بيضات درت هذه المسكوتشو، جات تهبل، جات خفيفة، وني سقيتها بالحليب باردة مع نسكافي اكيد وهي سخونة. كيما شفتوا هنايا تسقات مليح، تشربت مليح. الطبقة الثانية هذه غير بالحليب ونشا والسكر، زدت لها البنات ال flan وشوية تاع نسكافي والشيكولا ماكسون. بعد ما عقدت مليح زدت لها هذيك الشوكولا. كيما شفتوا هنا البنات التحلية هذه تصلح لكم في رمضان، surtout راهي بحجم عائلي. بعد ان شاء الله التراويح تجيكم سوا سوا، تجيكم تهبل. مين نوصيكم على حاجة البنات، 12 شهر ولا 11 شهر وحنا ناكلو، نوعو برا الدار، الطبيخ، الحاجة الحلوة، الحاجة المالحه. الشهر هذا البنات لازم نحاولوا نغتنموا الفرصة تاع الصيام ان شاء الله، اكيد القيام، قراءة القران، الحاجة المليحه، المسارعة الى الخيرات. نحاولوا نقسموا الوقت نتاعنا، ماشي نهار كامل وحنا في الكوزينة وصلاتنا نزربوا لها، ومن بعد التراويح نخليو نص ونكملوا نص، والقران ما نختموهمش. لا بربي ان شاء الله نقسموا الوقت نتاعنا في الكوزينه ومع ربي سبحانه. نحاولوا انه ان شاء الله نديو الاجر تاع الشهر، ان شاء الله راهو اجر تاع عام كامل. لازم البنات كل وحده تزير قباله حزامها ونوضوا القيام وقراءة القران، وربي يبارك لنا في صحتنا ان شاء الله. كيما شفتوا هنايا كيفاش زينتها غير باللي عندي، غير باللي كان في الدار. وهنا من ذاك درت البنات هذا السوفلي، جا ما شاء الله، جا خفيف وهشيش كما تقول ام وليد، لاخاطر la pâte ام وليد. البنات حشيته بالشي اللي كان عندي، شكشوكه مع صدر دجاج وفرماج، وتعشينا به، اللهم ادمها نعمه. جا ما شاء الله البنات، هذا جربوه، اكتبوا تاع ام وليد، راهي عندها قداه واحد، mais هذا تاع الحليب وبياض بيض وسكر l'essentiel، دوك تلقاو ثم، جربوه يجي قمة. من ذاك البنات واش درت ثاني؟ درت كراطان ساهل خفيف ظريف، ثم ثم كملتو. الدجاج هذا البنات تاع ال carcasse كيما نقولوا، تاع صدر تاع دجاجه بوعنزيز ودوك الجنحين تاع الدجاج، des fois هكا كي يكونوا ملاح ماهمش مرضى اكيد نكونجلي ونلمهم كل مع بعضهم. درت sauce blanche كيما شفتوا، بنينه تهبل، جات عاقده. اللحم هذاك فتتو، زدت له شوية تاع فورماج، انتي واش عندك حبيبتي، مع جوز بيضات، حركيهم مليح. انا البنات من le genre ما نحبش يكون الكراتان تاعي يكون شايح، على الاقل يكون طري. انا كي نكثر شوية la sauce هذه تاعي البيضاء تجي ما شاء الله. البنات كيما شفتوا هنايا راني زدت درت له crème fraîche من الفوق بعد ما طاب لي من التحت، ثم ثم طاب، شعلت الفوق البنات، زاد ذاب لي هذاك الفرماج، والحمد لله اللهم اديمها نعمه. ثاني واش زدت درت البنات، لخاطر هذا راه موشي فرد نهار، راني قسمت كل مرة نصور حاجة، نحب نطلع على خياتي puisque راني نتوحشكم بزاف. المحلبي هذا راهو بنين بنكهه ماء الزهر، كي كنت نطيب فيه صدقوني ما درتش ذره تاع مزهر، mais جا الدار كاملة تفحفح لخاطر بالنكهه تاعو. يا جاي رمضان عندكم ما ديروا تاع المحلبي و flan، ربي قدرنا وخلاص. جابني البنات شهيتكم في الجنة. وهنا كانت وصلتني هذه البخاره تاعي، les prix تاعها raisonnables ومليحه وخدمتها ما شاء الله. البنات ال prix تاعها دير غير ب60,000، الوقت وصل لك نهار كيما تحبي نتيا. Mais هذه البنات راهي كومونداتها اختي، ما عنديش فيسبوك، ما عنديش la page تاعها، ما عنديش البنات. اختي اللي تعاملت معاها طلبنا قداه الوحدة. التوصيل كي يكون خارج الولاية تزيدي 10,000، في الولاية centre راهي gratuit كيما شفتوا هنا امامكم. حتى الريحة البنات اللي كانت خدمت بيها تاع جيبس مازالت هكاك جديدة، tellement juste برك تكوموندي راح تجيبها لك لباب الدار. ام راه ما شاء الله يعطيك الصحة حبيبتي. الغالب والله ما عندي اسمها la page نخليه هنا لخياتي، هي راهي من ولاية قالمه وتوصل لجميع الولايات. انا عولت راح ندير رمضان مبارك البنات، ومن بعد قلت هذه البخاره راح نلقاها في جميع ثم ان شاء الله المناسبات، عيد المولد، عيد الكبير ولا اي حاجة. كتبت فيها اسمي واسم راجلي، صنعت بحب ان شاء الله وجبتيها بحب وربي يعطيك الصحة. وهذا ما كان في la vidéo هذا. والاخر شاركت معاكم حاجة اشتهيتها، جاب لي راجلي حاجة قال لي هذه الحاجة اللي اشتهيتيها، جبت معاها حوايج نحكمها لك ملح رمضان وعام كامل. قال لي يا مرا انت راكي تا خسارة، رمضان جاي وانت نحب هذه ونحب هذه ونحب هذه. بعد قال لي ماشي خسارة فيك. كيما شفتوا هنا البنات على بالنا صح كلش غالي، بس ساعة ساعة العبدها ويسخف شوية. ربي يحفظك ليا ان شاء الله وربي يعطيك صحتك. كيما شفتوا هنا البنات كنت ساخفه غير الافوكادو، عندي بزاف وانا نتفرج عليه البنات. قال لي قلت خلي برك نديها الملح تاع رمضان والعيد وانت ربي يسهل عليك. صح نقول لكم اميراتي، ربي ان شاء الله ربي يدخل علينا بالصحة والهنا، ونتهلاو في رواحكم ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله، وربي يهنينا. وكيما وصيتكم ما تنساوش ديروا لي abonner وبارطاجيو هاد la vidéo باه تكبر العائلة تاعنا واللمه تاعنا. نتهلاو في رواحكم، مع السلامة في فيديو قادم ان شاء الله. في امان الله صحاباتي، نخليكم في فيديو قادم. مع السلامة.